أزينا نفتوكم كبرى سمعتنا إزي أما أزر سماي زغرب راديو تيفن سلامنايو راديو تيفن سلامنا كل جزء كابس عشوعة فرعان كساب شمونته مشت يمحل عليه كموترو لو مسنبتون باستفلالي أقل تزغرب مدبنا كتكتاتلو بحاقوس نعدمكم أبرحوغن كربان بمخان تيفي سلامنا تكتاتلو كبرات سمعتي سلام أملاح مسكولاتكم يخون آمين كم فعاد أملاح لومي بتنقالو نمسمع الصحابنا عدل كاب كفلي مصحف قدس مسافنت معرف 10 شمونته كاب 10 شوعتن كساب 30 زلو حساب كنرينا قدمنا كن حصيل صلال خنصلينا قدوس سماوي እግዚአብሔር አምላኽና በወድኻ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ንኽብርኻ ነመስግናለና عبيتن سلطان ناتكا زخون عبي أملاخ بذا معت زياد ما بعدمنا هيب كنا معلتي بعدمنا سلزو السكايا شمكان صوعن عدل سلزهب كنا قويتا أزينا شمكان بار خلنا بذا ذهب كنا معلت دما جابر أبو عدل رخينا أبقى مخا عالكا خن الزارب عالكا خن سمع عدل هيب كنا لخمو أبرحون كرمان زلو قويتا ينقال كان مسمع لبوم زدالو خلهم جابر أبو بتسقخا بمنفسكا بحيلخا خباركم تسألي الخو كم تليديا نابتي باولوس دزاروز نبرة انت بالنبرة مو أملاك لبا كفتلا كم استبهله لما قويتا سمعت خي صن كبلو صاخا لبوم كتكفت منعم زتقم جابر أبو زربح النجار حزم جابر أبو خملسو تردهم جينا ساعتنا كل خاطر كولو باري خادمة قويتا خمس قباك كخزارب نعنا قويتا عندك خاخت بارخنا منفس كامسانا ما أخلنا كون صلي بنجار كل خبر بيسوع كريستوس شم آمين آمين قويتا يبارك لما علت جابر عدل هيبنا كاب قال أملاك كنكافلينا عدلنا تاتنا نجابر قال كنكافل جيزة سلذهبنا سلذي نايلومي كم قدمت بالكو مسافنتي معرف 10 شمونته قال 20 شوعتين 30 حدن زلو كنا نبب مو نبت أملاخ زبن حساب كن كيدنا جابر مسكن نساتهم دما نتميكا زغبرو نتزنبرو كهنن حزم نبتي هاديون تأمينون زنبره حزبي نابلايش مصو بسحلت سيف قتلوا نتختم خا بحوي اندلوا نساخا سيدون لحقت زنبرت نساخا كاب سيدون لحقت زنبرت مسكال سب دما زغبرو نجر اينبرمنمو زدحنم اينبرن نساخا ابتي ابيت ريهوب زلو لسا يازلا نتا ختما دما سريحم تقمطوا سمتا ختما دما بسمتي ناسرائيل تولدلو دان ابوم دان يلوم سميوا قدم غنا سمتا ختما لايش يبحال نبره اتم دق دان دما نتصرو مسلي نرسو ماقومو كساعه هاجر تمار خلا معلتي يوناتان ودي غرشوم ود موسى نسن دقون ننگد دق دان كهناتهم كونو تا بيت املاح ابسيلو كسع زلا كل زمن نتميكا زغبرو صرو مسلي نعاتاتهم اقيممو نبرو يبلنا ابزي حزنا يزلنا تعلم معتي ان زراربلا ارست ملختنا كاب حق املاح حكا بمخاد زورو صعبيناتو زبل حسابينا كنري ابزن زنبنا ين تقصتات كم نردا تاريخ ناي دقدان رستن مدلاي كاب منغو حواتهم كاب شيلو كاب املاح زملخلو كاب املاح زقدسلو حق املاح زنجرلو سرات املاح زنجرلو بوتا حديغوم كال رستي نمدلاي ناب كال بوتا كخدو خلوينا بتاريخ نيو نزي ابتي جيزيتي زنبر الزمن انتا يمثل نيرو انتلنا انما نعمر ايا قداسي زمانو دما كم دلايكا بزمسلكا مقدي كم كحزبلكا كم وينتاخا دليتاتكا تفصملو دس بلكا تقبرلو دس بلكا تزاربلو زمن سلازنبره كم دليتهم يوم زملالو سنيرم مخنياتو نقص سلازينبرم مرحي سلازينبرم نمنتاي كم زتقبر سلامنتاي زي جيجايو زي قناع يكونن زي فتصم عيدلن يزبل ما اخلم زمرح سلازي نبرم نغسون سلازي نبرم دس كم زبلهم مغدتاتهم يخدو خمز نبروينا النري نزي قال النري اوتي غيزه زحبرنا انتايو ابتي معرف 10 شوعته قطري شدشت بزحزنا زلنا مصحاب
እንታይ ይድብል በታ ጊዜቲ ኣብ እስራኤል ንጉስ ኣይነበረን እሞ ነፍሲ ወከፍ ቅንዕ ኮይኑ እተራእዮ ገበረ ይብለና ልዕሊ ናብቲ ቁጥሪ 5 እውን እንተሪእና እንታይ እዩ ዝብል ቁጥሪ 5 እቲ ሰማይ ምዕራፍ 21 ኣብዛ ሒዝና ዘለና መጽሓፍ ምዕራፍ 21 ቁጥሪ 25 ድማ እንታይ እዩ ዝብለና እታ ናይ መወዳእታ ናይዛ መጽሓፍ በቲ ዘበነቲ ኣብ እስራኤል ንጉስ ኣይነበረን እሞ ነፍሲ ወከፍ እቲ ቅንዕ ኮይኑ እተራእዮ ይገብር ነበረ ስለዚ ቅንዕ ኮይኑ ዝተራእዮ ንዑ ደስ ዝበሎ ዊንትኡ ባህትኡ ድሌቱ ናይ ውሽጢ ስምዒቱ ንዑ ንስጎ ዝጥዕሞ ነገራት ጥራይ ክገብር ተሃንዲዱ ናብ ዝደልዮ ዝኸደሉ ግዜ ዝነበረ ዘመን ምዃኑ እቲ ዘመን የረዳእና ማለት እዩ በዓል መርኣያ ናይዚ ድማ እዞም ናይቲ ዘመን መጥቀስ ጌርና ኣብነት ዝረኣናዮም ኣብቲ ቁጥሪ 27 ክሳብ 31 ዘንበብናዮም ድማ ሰለስተ ሰባት ኢና ንረክብ ታ ሓደ ኣብ ከረን ኤፍሬም ዝነበረ ሚካ ዝበሃል ሰቢና እንረክብ ንሱ ኣድዩ ብዝሰርሓትሉ ኣምልኾ ጣዖት ምስሊ ወርቅን ዝፈሰሰ ምስልን ኣድዩ ሰሪሓ ብዝሃበቶ እሞ ከዓ ዓበይቱ ብዘቐሞ ጣዖታት ካህን ካብ ወዲ ገይሩ ኣምላኽ ኢሉ ዘምልኾ ዝነበረ ዓበይቱ ጣዖት ዘምልኸ በቲ ዝፈሰሰ ምስሊ ዘምልኽ ዝነበረ ካብ ኣምልኾ ቤተ ኣምላኽ ርሒቑ ካብ ሕጊ ኣምላኽ ርሒቑ ካብቲ እግዚኣብሔር ዝሓገጎ ሕጊ ርሒቑ ብናይ ባዕሉ ድሌትን ባህታን ካህን ናይ ወዲ ገይሩ ኣምልኾ ጣዖት ኣብ ቤቱ ሰሪዑ ዝነበረሉ ዘመን እዩ ነይሩ ስለዚ እግዚኣብሔር ንደቂ እስራኤል ዝሃቦም ሕጊ ኣሎ ስርዓት ኣሎ ስለዚ ካብዚ ስርዓት ዝወፃእ እዩ ዝኸይድ ነይሩ ማለት እዩ ስለዚ ምናልባት ገሌና ኣብ ቤትና ጣዖት ኣይተኸልና ንኸውን ጣዖት ኣይሰራሕና ንኸውን ምስልታት ኣብ ቤትና ደይክህሉ ይኽእሉ ገሌና እውን ክህልውና ይኽእሉ እዮም ምስልታት ዝረኣዩ ጣዖታት ኣብ ቤትና ኣቐሚጥና ስእልን ምስልን ኣቐሚጥና ክንከውን ንኽእል ኢና ገሌና እውን ስእልን ምስልን እንኳ ተዘይቀመጥና ኣብ ውሽጢ ሓሳብና ኣብ ውሽጢ ልብና ንሕና ብንደልዮ ንሕና ብንሓስቦ ንዓና ደስ ብዝብለና ንኣምላኽ ዘይኸብሩ ካብ ሕጊ ኣምላኽ ኣንጻር ዝኾኑ ዝተፈላለዩ ስስዕታትን ግብሪ ዓመፅን መገዲ ፅፍዓትን ሒዝና ኣብ ውሽጥና ትዕቢትን ስስዕን ርክሰትን ሒዝና እንመላለስ ሰባት ክንህሉ ንኽእል ኢና ግን ናይ እግዚአብሔር ሕግን ስርዓትን ግን ከምኡ ይኮነን ምክንያቱ ኣብቲ ንኸደሉ መገዲ እግዚአብሔር ንረብሓና ዝሃቦ ሕግን ስርዓትን ስለዘሎ ሕግን ስርዓትን ድማ ንዓና ክጠቅም ኢሉ ኣምላኽ ስለዝሃበና ስለዚ እዚ ሰብ እዚ ካህን ኣብ ቤቱ ገይሩ ጣዖታት ኣብ ቤቱ ገይሩ ኣብ ዘፀአት ምዕራፍ 20 ካብ ቁጥሪ 4 ክሳብ 6 ዘሎ ሓሳባት ተራሪና ኣብ ሓፍትና ከተንብበልና እሞ ተኡ ዘሎ ሓሳብ ካለና እግዚአብሔር ዝሃቦም ሕግን ስርዓትን እዩ ካብ ወፂ እዚ ሰብ እዚ ናቱ ምስልን ናቱ ስእልን ናቱ ጣዖትን ኣቐሚጡ ዓበይቱ ንዑኡ ዝሰግደሉን ዘምልኸሉን ዘሎ ናብቲ ቃል እሞ ነድህብ ሓፍትና ከተንብበልና እያ ኣብ ላዕሊ ኣብ ሰማይ ካብ ዘለው ኣብ ታሕቲ ድማ ኣብ ምድሪ ካብ ዘለው ኣብ ማይ ከዓ ኣብ ትሕቲ ምድሪ ካብ ዘለው ምስልን ስእሊ ዘበለን ንኣኻ ኣይትግበር ኣይትስገደሎምን ኣይተገልግሎምን ድማ ኣነ እግዚአብሔር ኣምላኽካ ቀና ኣምላኽ እሞ ንዝፀሉን ሓጢአት ኣቦታት ኣብ ደቂ ክሳዕ ሳልሳይ ራብዓይ ወለዶ ዝቐፅዕ ንዝፈትውንን ትእዛዛዝተይ ንዝሕልውን ግና ክሳዕ ኣሽሓት ምሕረት ዝገብር እየ እግዚአብሔር መስገን ስለዚ እግዚአብሔር ዝሕግዚ ንደቂ እስራኤል ክጥዕሞም ዝሃቦም ካብዚ ወፂ እዩ ሚካ ብገዛ ርእሱ ዝኸይድ ኣሎ ሎሚ ኣነስ ካብዚ ነገር እዚ ንጹህ እየ ዝብል ሰብ እንተሎ ሂወቱ ይመርምር እሞ ብሓቂ ንጹህ እንድሕር ኮይኑ ይርአ ምክንያቱ ሓጌ 1:7 ቁጥሪ 7 ከምኡውን ቁጥሪ 5 ከምዚ ዝብል ቃል ኣሎ እግዚአብሔር ጎይታ ሰራዊት ብልብኹም መገድኹም ሕሰቡ ይብለና ቁጥሪ 7 ቁጥሪ 5 ከዓ ተሪና እንታይ ዝብለና ተመሊስና እንተሪና ድማ እንታይ እምበኣሲ እግዚአብሔር ጎይታ ሰራዊት ከምዚ ይብል ኣሎ እስከ ብልብኹም መገድኹም ሕሰቡ ዳዊት እውን እንታይ ኢሉ ኣሎ ጎይታዬ መርምረንን رأين تعذبنن مجد حاجات أنت اللي ملسني إلله أبتي مزمور داوود صحفاته سلزي لهم خاسك أحواتي من البعض تستفل على عينة تعوتات بزح عينتيو تعوت مالت كاب عملاق فيليو نتنا نايب على خاد ليتن نايب على خاد بحجن اتفت سملو عملاق كوينكا زملاخا كانجر أوشتخا مهلاو مالتيو
ويكا زرق طاوت ويكا زيرق طاوت هوشتنا إذا مالتيو بار كابزنا جرزين خن ملس لو ميقال أملاخ نجرنا اتخال أي نريو عبيت ميكاز نبرة لواوي حضور كوينو أو بدموز تقطر لوينا نري إذا لو زي كاب نجد يهودا خوينو إجزابير أملاخ كجلجل مقبون كدانون ننابرو زخون دما كاب دك إسرائيل كركبت حقيق اللي زنبرة حقي دك إسرائيل كم تحق أملاخ سلزي كدو نكهانهم نعقل قاليهم كخونو سلزي كالو إذا دما تحق مفراس سلزخونه إذا لو إذا ما نعوذ نعلة نجارو زناديو اللي مجدي بمخاد كابتين إجزابير زمن لخلو كابشلو خيدو مكا عبدت عمو خنبر مجدو زخده مخا عب بيت ميكا مسبتحه ميكا دما تقبلو كهان كخونو ناتو كهان كم دشمو كم زقدسي نجرنا تزجرم نجارسي قدسي زلنا كهان كخونس ميكاس قدسو أتي زقدس عملاخ نعو حد يقول مثلا لوي ويكاهن بلو جن عبيت تتعود زقمت ميكا تقدسو كهن نحدا بيت نحدا سب نعي أملخو تعود عقل قالوا خوي نخرا خلو نروحو نتقمو يلو أي أملخ الحق أملخ نتحيز خيط كلنا نري أب الزمن زونكم حواتي نحنا نزرع حنا مجدي ربحنا نتكمل لمجدي نحنا نتكمل لمجدي حيزنا نتنا إجزابير حقن ساعتنا حديقنا بمجدتنا نخدل زمن لو مزدلنا زمن عشقار زمن مخانو خايرينا أزي لواوي زي حقنا كو أملاخ ملأخت تقبلو أمونغو هزبو أمونغو أملاخ كوين ملأخت زم حلالف خون كله جن أزي كهان زي نحدا سب نحدا تعود زمن لخ أقل قال خون كلنا نري سلازي بيتلهم حديقو كاب أقلقلوت أملاخ رحيقو نقر جن ني تعوت كمل نا تعوت كقلقلقل لبو والناس تردو حقن سرعة أملاخ يفرس كم ذلو النافلة ني ربحو كمل كم ذقبرين عندي لمونا حواتي أقلقلت أملاخ حزب أملاخ اتنا أقلقال زقبوه اتنا عقل قالي كابانا زدليو نجر كله نحنا كابانا زدلي حق أملاخ تقمت لنا نجر نجزابير أملاخ أمونات كوينا ناتنا زبل خلنا نعيا أملاخ وفيك خونكم زلوا عقل قلت أملاخ دما نرب حارسهم ديكونسي نجزابير تعمينهم ولا ون تشجر مون تخونه نأملاخ نمجل قال رسهم دوفيك خونو لو ميكابز خن مهاري قبانا الذي تي لوي نرب حارسو أتهز بأملاخ دما نجزار سخبل نعقل قلت أملاخ شلل زبلة نعقل قلت أملاخ شلل زبلة الزمن كم زنبرون عبنت كابجاتهم نري تمثال ساي دك دانيوم دك دانون رستن مركابيلهم نتناي أملاخ بوتا حديقهم نتينا دمل خلي شلو بوتا حديقهم ناب جزار سم زرب حلو مجد بمخاد السطر يكونن ميكا ذو أمم تعوتات ميكا نقولوا ذو قدسو كاهن ويك علوي نعوها منزعهم سريغهم بحيلة عقديفهم ما قدهم كم زخدو أموها أنا عاتهم اتي أمت تعوتنا عاتهم عقيمهم دما كسع زمنتها مدري تمار خلا جيزيسي نزي تعوت جاقل قلون يرم بلنا سلازي نتي مساهم زلر نقد كابتي اجزابير زملو خلي بوتا كابتي هزب عملاق فاليوم مسا عملاقو نخير رخب حدا عبي انكفات زخونو نقد مخانم كا عبزخ انري مخناتو تزمنو دس بلكا المقبار زخلك لكا حيل سلازي نبرا بقزار سخا مخات سلازي نبرا بزنا قرز دمان اجزابير عملاق حاجيم يقهوان يرم كاب حقا عملاق كا خبز وطيام كا يخدون يرم تزقرم جن عبيت ميكا زرخبو لويسي فقاد عملاق طيقلنا يلم حاتي تمو نعملاخ طيقلنا يلم وزي تنقلنا ينبر عملاخ ما حد يقوم كلهم متيو تنقلا يمدل يوم ينبر عملاخ ما حد يقوم متيو السوون عملاخ ده يكون زقلقل زلو نتعوتي زقل زلو سلازي تزقرم تلوي خنتا إلو ومسيلكم إذا نخد زلنا مقدس تقن عنا عند حركوينا نعملاخ طيقلنا يلمو صغا مقدمون دليت لبامون مخبل علمون مشفاتهم يرو لمو كيلو مقدهم كان عكميو أملاخ دما حلفو كباكم يبيدكم يلوا أزي نحكي أملاخ نحكي ملختي نحكي خلق زابر عبلو ملخت زي كونس ندليت لبومن نبهج لبومن نتي وشتم زلو ملي زلو دليتاتهم نعاتهم نعم دس زبلهم كنبيلهم كنقرهم كفلت لهم كلنا نري
لمون زمننا ملس سلنا ترارينا يو زمننا نرأنا يندحر أخيرنا عقل قلتنا زبزح جيزي ندليتات سب سمع سب زل عقل بحقتها سب زل عقل نعقل قلتاتهم بزدنق مقدين خطلن خصعون ساعاتن خرخو بزقبروا عبوش تسب زل دليتن قدلتن تساقمن النار عيو ندليتاتو نخصعب زحلفوا عقل قلتات لمون نمدرنا مليء والله أزون نتعذب كما عقل قلتي رسنا خا نمرمر كما زبا أملاك وشتنا نرأي نعنا زدلينا لبنا دس بلو بحقتاتنا دس بلو ديكونا سي زتعملنا كم حق أملاخن كم سرعة أملاخن كم سرعة أملاخن كن كيد كلنا تنعنا زدالو سرعة كنعون طبقون تكمل مخان تردينا نا أملاخنا خن ملس كلنا ينتكم عقل قلت أملاخ دما بتا أملاخ زبلنا حقنا عقل قلت تقبلنا دا أنا أملاخن هزب أملاخن كنا قل قلنبر دليتات اللب سبات النار أنا كنتات النار أنا كنتات النامبنا إن حلفوا عقل قلوت الملختن كابك جابر فرد خم نقبلوا الفلينا مودات أنا وانتفاعاتن صعبين كم زلون تردينا لمون كم مقدنا نملس نتايلو حقي عنتو كم ذنبنا مقدهم مرمرون تعزون بعرسي جابر قوي تسراويت كم زي بلالو ناب لبهم تملسوا بمقدهم لبهم بلبهم مقدهم حسبوا منا أملاق تملسوا يبذل نازله الذي أزم زرعنا يوم ثلاثة عينة كفلتات جاءتهم تايمالتيو كابتن جابر حق رحقهم بمقدهم زخدلو جزء ينيرو بعد تهزبي كاب حق أني أملخه كاب حق أني حق أملاخ سرعتن كابتن جابر زخدلو حق قال لما قد فاليوم نهزب أملاخ شفيتهم نجزء رسم دما زمن لخن أملخات أو تحيزهم كملان زخلو مودعتهم تفاعتكم زخنة عفتو صحف كم زنب من خمس زرعنا يوم انبار كاب حق أملاخ وسيخة التقلقلو عقلقلو تيخور كاب حق أملاخ وسيخة بما قد خاب جزار ساعة تخوده هزب أملاخ ويزخون يكون سمعي بذا ما علتزي على بخارين حسب المرمر إنه نافتق نوع ما قد تملس بار نتاز خدوا ما قد قنعتي التمسلم ما قد الله مودعت خاطر فاتي للم السالي نسب قنعت التمسلم ما قد الله مودعت خاطر فاتي مغنات مودعت عطفات قنع مسلو بزقف ما قد نمخات بزقف ما قد مقوياي نربح خاندس بزبلكا مچم تاقنعت ما قد حنتيا امارات يبلان حنتنيا قطانيا ግን ብዝመሰሎ ክንብል ከለና ግን ነዋሕቲ ብዙሓት መገድታት ከም ዝነበሩ ናብ ብዙሕ ባግታት ዘኸወስዱ መገድታት ከም ዝነበሩ እዩ ዘርእየና እምበር ሎሚ ሓቀኛ መልእኽቲ ናብ መገዲ ኣምላኽ ዝመልስ መልእኽቲ ደይኮነ ክንሰምዕ ዝኸውን ዘሎ ዘመንና ንባህግታትና ንድልየታትና ንዓና ብስጋና ብዝደልዮም ዝኾኑ መልእኽትታት እዩ ሎሚ ددحر زينا خنسعب زدل زلو ددحر زيو عقلقلتنا دمرحنا زلو سقانا النفس دليتنا عندما ددحر زيو دسعب زلو سلذي كابزي لومي نملس كبرا سمعتي كاب حق أملاخ نسناي نصبق النقر حق زنا حق أملاخ همزي أقدمنا زبلنا يا حق أملاخ نبرختنا نسناينا نطعمنا يو تواحيبنا عبا مصحف زداقم سبح زبالة كاب حدا كسا معرف 28 ترينا كاب حدا كسا 28 تنزلو كل مرقم البرخوتنا او تزرزير له حق املاخ اذا تغيركا زخوني اذا تغيركا قال خا وقرو تقسخنا نبميا قال بعلاتكم كاب قطر حدا كسا 68 انببو لحج جن حلف لا حبتنا اببا قالقات ابختم ببلنا يا بود ما خنسمعنا خنكتاتلينا كخون دمايو قال እግዚአብሔር አምላኽካ አጸብቅካ ተሰማዕካ እዛ ኣነ ሎም ዘካ ዘለኹ ኩሉ ትእዛዛቱ ተጠንቅቅካ ተገበርካዮ እግዚአብሔር አምላኽካ ኣብ ልዕሊ ኩሎም ህዝብታት ምድሪ ከብለካዮ ቃል እግዚአብሔር አምላኽካ እንተ ሰማዕካስ እዚ ኩሉ በረኸት ክመፀካን ክረኽበካን እዩ ንስኻ ኣብ ከተማ ብሩኽ ትኸውን ንስኻ ኣብ መሮር ብሩኽ ትኸውን ፍረ ከርስኻን ፍረ ምድርኻን ፍረ ማልካን مولاد لام كان مفرايا باقي خان كأبروخ يخون موسب كان ملوسي خان بروخ يخون نسخة أم تاوكا بروخ تخون نسخة أمو تاكاون بروخ تخون نتم زل علوخا تسألاتخا اكزيابهير أب كدميخا تسعرتي قبرم بحانت مقدي وطخا أب كدميخا دما بشوعات مقدي هادمو اكزيابهير أب قفخان أب كله تكبر إيد كان برختي إززلكا أبتا እግዚአብሔር አምላኽካ ዝበካ ምድሪ ድማ ክባርኸካ እዩ
ትእዛዝ እግዚኣብሔር ኣምላኽካ እንተሓሉኻ ብመገዱ እውን እንተኸድካስ እግዚኣብሔር ከምዚ ዝመሓለልካ ንኡ ተቐደሰ ህዝቢ ገይሩ ከቆመካ እዩ ኩሎም ህዝብታት ምድሪ ከዓ ብስም እግዚኣብሔር ከም እተፀዋዕካ ይርእዩ እሞ ይፈርሁኻ ሕልፍ ኢልና ከዓ ካብታ 15 እንተዳሪእና ግናኸ ክኸውን እዩ ቃል እግዚኣብሔር ኣምላኽካ እንተዘይሰማዕካ إذا أنا لو زكاة له كله تزازات حجاجات نمتكبر دما أنت زي تتنقك إذا كل مرجم كم تأكل آخر خبكاني نسخة بكتما رقم تخون نسخة أمور رقم تخون مصاب كان ملوسي خان رقم يخون فرخر سخان فرمدر خان مولاد لام كان مفرع باقي كان دما رقم يخون نسخة أم تاوكا رقم تخون نسخة موت آخر رقم تخون نأي حد كافو سلز جبركا كساعة تتأفن كارتفكا كساعة تتأنتن እግዚአብሔር أب كل تجبار إد كامر جمن عجرجرن تجبار تجسات إنكسد الكايم آمين أو إذا أخلنا أيو إسكي قطري هراي قطري أب لعلي رأسها زلو سمايكا أسراز خونيو أب تحتيها زلا مدرخة حاتين كتكونها እግዚአብሔር ዝናብ ምድርኻ ተጎጓን ሓመድ ክገብሮ እዩ ክሳዕ ትጠፍእ ካብ ሰማይ ክወርደካ እዩ እግዚአብሔር ኣብ ቅድሚ ጸላእትኻ ተሰዓሪ ይገብረካ ብሓደ መገዲ ትወጾም ብሸውዓተ መገዲ ከዓ ካብ ቅድሚኦም ተሓድም ናብ ኩሎም መንግስታት ምድሪ ድማ ትዛባዕ ريساتات كانوا كلهم عواف سماين نعرويت مدرن بالعي كخونيو أخلنا زسوقهم كأيلون إجابة يبارك أنت دارينا يناي كلتي ناي بركة ناي مرجمن أتاناي مرجم تعتبر مثلكم أفتناي موبايلكم أفتناي ويك أفتناي حدش ترجم ترينا عرستيبو والله تزاز متحاس يسعبوا مرجم ميلو أبتيل على ذنبنا يناي بركة دمه أنت قايل له بمزاز ركب بركة حجي እግዚአብሔር አምላክ ሕግ ስርዓትን ክበና ከለሲ በረኸት ከም ዝኾነ ካብ ክንወጽእ ከለና ግን እንታይ ዓይነት መርገም ከም ዝኾነ ዝርዝር ኣቢላ ቀሚጥልና እዚ ናይ እግዚአብሔር ቃል ሕግን ስርዓትን ብትኽክል ካብ እግዚአብሔር ዝተውሃበ ነገር እዩ ኣሕዋተይ በኣር ሎሚ ዘለናዮ ዘመን ከንታይ ይመስል ከመይና ንኸይድ ዘለና ካብዚ በረኸት መገዲ እዚ ወፂና ንኸዶ ዘበለ ኩሉ ንዓና ጠቕመና ዝመስል ዘበለ ኩሉ መርገም ከም ዘምፃልና ተረዲና ናብቲ ናይ በረኸት መገዲ ክንምለስ እግዚአብሔር ደልየና ዘሎ ስለዚ ኣብዚ ከምኡውን ኣብ ካልኣይ ጢሞቴዎስ ምዕራፍ 3 እንታይ ብለው ኣብተን ድሕረት መዓልትታት ግና ክፉእ ዘመን ከም ዝመፅእ ፍለጥ ሽዑ ሰባት ፈተውቲ ርእሶም ክኾኑ እዮም እሞ ፈተውቲ ገንዘብ ተጃሃርቲ ዕቡያት ተፃረርቲ ንወለዶም ዘየዘዙ ዘየማሱ ርኹሳት ፍቅርን ስድራቤት እኳ ዘይብሎም ተቐየምቲ ሓመይቲ ቀለልቲ ጨካናት ሰናይ ዘይፈቱ ኣሕሊፎም ዝህቡ ህውኻት ተፈኽነንቲ ካብ ንኣምላኽ መፍቃርሲ ኣዕዚዞም ተድላ ዝፈቱ እቶም መልክዕ ኣምልኾ ዘለዎም ነቲ ሓይሉ ግና ዝኽሕድዎ ኢሎ መልክዕ ኣምልኾ ዘለዎም ንሓይሉ ግና ዝኽሕድዎ ከምታ ቅድማ ቢልና ክሪኦ ፀናሕና ንድሌታቶም ጥራይ ኣምልኾ ዘምልኾ እንዳመሰሉ ንድሌቶምን ባህጎምን ኣብዚ ዘመን ዘለና ኣሕዋተይ ኣብዚ ዘመን ዘለና ስለዚ ናብ ኣምላኽ ናብ ሕጉን ናብ ስርዓቱን ንመለስ ናብ እግዚአብሔር ኣምላኽና እንዳተመለስና እግዚአብሔር ይባረኽ በረኸት ኣምላኽ ከም ዝኾነላይ ስለዚ መዝሙር ዳዊት 119 ሓደ ሳብ ክልተ ታይሉ መስለኩም ብመገዶም ፍጹማት ዝኾኑ بحق እግዚአብሔር ዝመላለሱ ብፁዓን እዮም ምስክራቱ ዝሕልው ብሙሉእ ልቢ ዝደልይዎ ብፁዓን እዮም ይብለና ፍጹማን እዮም ብፁዓን እዮም እግዚአብሔር ይመስገን ምክንያቱ ኣብቲ ልዕሊኡ ብምዕራፍ ሓደ ዋላ ተተመሊስና ምዕራፍ ሓደ ብመገዲ ረሲዓን ዘይመላለሱ ኣብ መላገጽ ዘይቅመጡ ብሕጊ እግዚአብሔር ዳ ዝፍስሑ ነቲ ሕጊን እውን ለይትን መዓልትን ዝመረምርዎ ሰባት ብፁዓን እዮም ንሳቶም ከምታ ኣብ ወሰን ወሓዚ ዝተተኽለት ኦም እሞኻ በብግዚኡ ፍርያ ትህብ ቆጽላውን ዘይረግፍ ሓጋይ መጽኡ ክረምቲ መጽ ዘይትጨነቕ ማለት ዘይረግፍ ፍሬኦም ከምኡ ይኾኑ ዝገብርዎ ዘበለ ኩሉኻ ይሰልጦም ዋላ መገዶም ተኸዱ ይሰልጦም ተሰርሑ ይሰልጦም ሕዋተይ ናብዚ ንመለስ ንሕጊ ኣምላኽ ናብ ስርዓተ ኣምላኽ ምስ ኣምላኽ ንሰማማዕ እዚ ብምዃኑ ኣምላኽ ንሕጊ ንጽድቂን ንገባብ ስለዝሃበና ክቲ ከም ሕጊ ኣምላኽ መገዲ ጽድቂ ክንመላለስ ታ መገዲ ጽድቂ ግን ከም ዝበልኩም ጸባብ እያ ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ እውን ኢልዎ ኣሎ እታ ናብ ሓጢኣት ትወስድ መገዲ እንታይ ኢልዎ ኣሎ ገፋሕ እያ ማቴዎስ ምዕራፍ 7 ካብ 13 ክሳብ 4 እታ ናብ ጥፋት ትወስድ እታ ናብ ህይወት ትወስድ መገድን በበይነን እታ ናብ ጥፋት ትወስድ መገዲ ገፋሕ እያ ኢልዋ
كم مقفى حصل على خادس سناب ولا وساس لخلو بزحات يوم زملا لسوا أنا صباب تخيل مجد تصباب مجد جن بعض ما لسوا حدات يوم هناتو صباب يا بدليتك بزمسلك بزطعمك بزمشاك سلا زي تقيد بار حواتي نافتي حق أملاح اللي حتى مجنا على الجزائر ما بسلماتنا برهان أما قدنا برهان يخوني مو كم تري داود ولك قال كان نجري مرات المجد برهان يزبلو على أملاح لأنه ما عتي قويتان داتا مجمنا بجبر سلمات حديقنا جبر سلمات دربينا بناي مجد سلمات كان ملالة سمو جبر سلمات مالت كوت هيديو نه بمجد رسي عنت من مللاس عمت مقبار بحث هذا كان مقبار مالتيو تزلنا يو كفو زمن مالتيو جابر مسكن سلذي أتي ب كم دليت كان من مللاس زبل نجرسي بدح من ملنا خلينا نحيل أملاخ زخحد نخرصوص زخحد تمرتتات محاذ مساعات قويتات الزناقعو سبكتات بقى عجوها تبارخيخا خطقويخا خطبليخا زبلو مدر زخيدنا مدراو نجرات كاب حق أملاخ زفليونا نجرات زياتهم نأمنت زطفو نجرات مورالن قدسنانا زركسو زطفو نجرات تمهرتو سلطانات زخحدو زيوم زعمسلو حق أملاخ زرسعو زخدو زياتهم يوم تم كاندي أنصار أملاخ زخونو سلازي كابز نجارزي نابت أملاخ زدالولنا بركة نملسمو أجزاء بهر دما بتحققني أملاخ كوينا أجزاء أملاخنا عنا زدالو بركة كنورس لهم أجزاء نزي زدلينا لولو نابز نملس هو كم تعرف حقي حمش معرف كلتا قطر حمشته خمن قطر على شوعته ما قدنا نرى منا أملاخ نملس إلى زنجرنا بلبخم ما قدكم حساب زبلنا اسكي سمعتي هنسا لبخم ناب أملاخ تصنيلو ملسوا مو ما قدكم تعذبوا ما قدكم مرمروا مخناتو زي وسودا أنا خنصل خلنا سي ما قدكم كتمرمروا أو كلامي بيترس 4 تايلو أتي بعبدان بفتوى السجا بسخران بقايلة بمستبر خصام الخطأات اتنوروا خلهم فعاد حساب تجبركم للزمن يأكل كم دلتكم تستيلكم تخلكم الزمن يأكل نعم لا حزينكم نابسهم مرجم أبسهم أبتتكم بركة المأقوت النكاي خلوه بركة استسعنا هوكة سلام جرجرن زرجرن صدرا مبتتان الفح مبالن إذا كله زمصو ساعين ناي زمن كيد بتخ كيدهم يأكل مو تملسوا يبلنا له حواتي سلذي نعخامتان كي بدلسي نقالك قبل بيع قركون دي زبل داويد سلذي نجابر كي نبدل نحق أملاح حزنا نملالس نتحق دم بو نملالس أجابر دم خرج عنا سلذي إساس حدا شمونته نتي أو تصحف ما أنت تتنك كاخد جولس معلتن ليتن أستنت النمبر إذا تصحف بزي حجزي كعافك أي تفلة إذا تصحف حجزي زي ما تصحف حجزي كعافك أي تفلة شو ما قد خاتقنا شعد ما كسلت أكاي أسالت أندلي بركة ندلي سلام ندلي بركة ندلي حقوس ندلي نحق أملاخ نملس نما قد أملاخ نملس إذا أنت زي كوينو كم تي موداتهم نمركو أحلفوا نتفقات ذهابهم زي تملست نفس دما جابر موداتها تفقاتيو أتين حق أملاخ حيزو زملالس كن تايلنا له كسع 4 ولد شح ولد كواد أخباره خويه إلنا لمو زبر خات زي ما تنا بيتنا كخون لو من ما قدنا نتعزمن ما قدنا نمرمرن نا أملاخ نملس أجابر دما أكايدنا كل ما قدنا كقنعيو سلزي حجون دجي مبلال لخو كبرات سمعتي نزق على جزيهكم بوتاهكم أبلبكم ما قدكم حسومو نابك زعبر كنملس بصولت كأنا أملاخ نقربنا حبتنا أبا دما بصولتنا أملاخ بزعبازي كتقربنا يا جابر مسكن إحنا ون بلبنا إن حسبنا نداتنا السحنا مسك جابر أملاخنا نسمع جابر أملاخنا لما كملس النايو جابر مسكن زي هزبي سي تحت التبل كوفو عمت أمجدون تتملس زبلنا أنا أخبار خيز زبل أملاخي مو لما برخت أملاخ نقبلنا أملاخ نملس عبزي ملقنا بدي ودي اللهو كنتصلينا جابر باركم نتصلي حانتو قال كان ببيمو بو آخر نتصلينا أب كالاي تيميتوس كالاي معرف كاب 14 نوتم سمعوا زسحتهم ربح بزيبلو قال كيب بأسو أب قدم እግዚአብሔርና መስከርካ እዚ أذكرهم نرأسخا اتقال حق بقنعنا زمقن زحفر زيبلو فتون عاي غير كان أملاخ كتريو تصعار نتفر زيبلو رخص زرواقنا ألقسلو نارب برسي إنت ناقددو يخودي أممو
اتزربهم كمان شرونا لحمز زبالعيو هيمينيوسن فيليتوسن كاباتاتهم يوم نساتهم تنسعي قد محج خوين النابولو كاب حق زنبيلهم امنت حياة لو سباتي قلابو تقولو اتتصنع مسرة أملاخ قنا قيمولو إذا ما حتى مزون علو እግዚአብሔር ነቶምናቱ ዘበሉ ይፈልጦም ስም እግዚአብሔር ዝሰም ዘበሉ ኩሉ ካብ ዓመፃ ይርሓቅ ግና ኣብ ዓብይ ቤት ካብ ዕንጨይቲ መሬትን ዝኾነ ኣቑሑ ድማ እምበር ኣቑሑ ወርቅን ብሩርን ጥራይ ኮነን ዝርከብ ገሊኡ ንኽብረት ገሊኡ ከዓ ንውርደት ይኸውን እምበኣርሲ ሓደ እኳ ርእሱ ካብዚኣቶም እንተፅረየ ንሱ ኣቕሓ ክብሪ ተቐደሰ نتاجوار بعل بيت تقم نسناي قبر زبله التدالوه يخون يبلنا እግዚአብሔር ይመስገን አሜን ሃሌሉያ ሃሌሉያ እግዚአብሔር ይባረክ ንሕና ግና ኢሉ በቃ ምስቶም ንጹህ ልብ ዘለዎም ንእግዚአብሔር ጽውዕዎኻ ኣሰር ጽድቅን እምነትን ፍቅርን ንሰዓብ ይዝብለናሞ እግዚአብሔር አምላክ ይባረክ ويتانا مسكنك لنا سلقالك أمان سلت زي ودا محرتك سلت زرحرح كالنا إيه ماشي سخادنجيز كالنا بحق እግዚአብሔር أملاخي بزمعلت زعدل هيب كالنا جيزي هيب كالنا دوولنا نحسبلو እግዚአብሔር منقدنا نمعدولو ويتاي أبي كنتات لنا እግዚአብሔር نحسبلو እግዚአብሔር نمن أملاخينا نملخ زلنا ኣብቲ ትኽክል ጎደና ምህላውናን ዘይምህላውናን ክንርኢ እግዚአብሔር እዚ ዕድል እዚ ስለ ዝሃብካና ነመስክነካ ኣለና ንስኻ ህያው ኢኻ ንስኻ ነቲ ዝፈጠርካዮ ህዝቢ ኣይደርበኻዮም ብሓቂ ከም ቃልካ እግዚአብሔር ኣምላኽ ተመስገን ስለዚ እውን ነመስክነካ ኣለና ወእግዚአብሔር ኣምላኽ ዕድል ካባኻ ኮይኑልና ፍቓድካ ኮይኑልና ነዛ መዓልቲ እዚኣ እውን ኣብ ቀድሜኻ ክንቀርብ እግዚአብሔር ቃልካ ክንሰምዕ اتنسخ اب سماي كم كونلكا تدلينا نجر كله تفلطنا سلازلخا نحق خنفلط اسخ حارنت كتوصانا እግዚአብሔር نزي مديب كانا خمونه مسكنك لنا وእግዚአብሔር አምላኸ ስለዚ ጸንሐና ጊዜ ተመስገን ስለህልውና መንፈስካ ተመስገን እግዚአብሔር አምላኸ ስለተዛሃብካና መልእኽቲ ነመስግነካ ለና بزي ፍልጠት እግዚአብሔር አቦይ ከይድና ብዙሕ ነገር ከይንኸስርሲ ኣቐዲምካ ተለብመና ኣቐዲምካ እትምዕድ ኣምላኽ ንስኻ በይንኻ ኢኻሞ ወጎይታ ነመስግነካ ኣለና ንዓኻ ምምላኽ ንዓኻ ምስዓብ እግዚአብሔር ብዙሕ ረብሓ ኣለዎ እሞ ኩሉ ክብሪ ስኻ ውሰዶ ጎይታ ሕጂ እውን ንፅልይ ኣለና በቲ ዝመፀ ቃል እግዚአብሔር ኣቦ ከም ድላዮም ከይዶም ሂወቶም ዘበላሸው ናብሮኦም ዘበላሸው هيوتهم እግዚአብሔር أملاخي أموتن عبدنا موتن زنبورو زي كونس እግዚአብሔር إذا دمت إذن مدرخ ما تخلو إذا دمت إذن محبر أملاخ ما تخلو سي እግዚአብሔር أملاخ بحق تحت كن بلافتات صنعتي إيدك وእግዚአብሔር أبتزلنا ترخين تصنع أبتزلنا ناتنا إلنا زحزنا يوطاوت زي مثلنا نا هيوت من لمماد እግዚአብሔር أملاخي أبتنسخ زيت دلو ባህሪና ጸኒዕና ደው ዝበልና ለኩሉ ምሕረት ክትገብረልና ወእግዚአብሔር ብምርዳእ እንተ ዘይምርዳእ እግዚአብሔር ኣቦ ጥዑም መሲልና ደሓን መሲልና እግዚአብሔር ንኸዶ ናህና ኢልና ዝወረስናዮ እግዚአብሔር ንዓመታት ሒዝናዮ ንኸይድ ጎይታዬ ዘይተረዳእና ሓቂ እግዚአብሔር ኣምላኽ ሎሚ እዚ ብርሃን እዚ ብቓልካ ስለ ዘብራህካልና በዚ ብርሃን ዝመምልላስ ክኾነልና نام إزاز كن مت እግዚአብሔር نام إزاز أمنت كن مت أمين እግዚአብሔር أبوي عندنا نبخا خنل عرديت كبخا خنقبل فقد كان مقبار እግዚአብሔር ليتن معلتن كتجه እግዚአብሔር أبو نفس وكف ناس خاخ تدقفنا نصلي ያሉና وغويتاي زدمت እግዚአብሔር سمع زبلا نفسات كله يعينتن نمر أي كمت እግዚአብሔር أستوعيلك تحتنا مبال نام إزاز كمت وእግዚአብሔር أملاخي قص كان مدلاي كمص እግዚአብሔር ካብቲ ዘሎ ጥፍኣት ወፂእ ተኻፋልቲ ናይ ዘለዓለም ህይወት ክኸውን እግዚአብሔር ኣቦ ብጎይታ በኢየሱስ ስም መብራህ ይዕንት ክኸውን ጽልያለሁ ወናይ ዘለዓለም ኣምላኽ ፍቃድካ ምግባር ባህግ ከለዎም ፍቃድካ ንምግባር ድሌት እናሃለዎም ሓይሊ ዝሰኣኑ እግዚአብሔር ዓበይትን ንኣሽቱን መንእሰያትን ኣቦታትን ኣዴታትን እግዚአብሔር
بقويتها بيسوس كريستوسم لو ما عنتي كابز قال زستل على قويتاي آتيو كتعمم እግዚአብሔር بمئزاز تبرخت كورسو እግዚአብሔር بمئزاز نايزل عالم هيوت كورسو بقويتا بيسوس كريستوسم إذ برهان زي أب وشتم كبره بوزحات كملت እግዚአብሔር بزا ساعات زي أنا تقلي علونا بيسوس كريستوسم مملات يخون الله እግዚአብሔር أملاخي نايمو ودأتا دمتخا نمدر تسمع له زمن تلسي أبزناي مودة الزمن نحنا أبزلنا له እግዚአብሔር أبو بقويتا بيسوس كريستوسم فترتك نعخاخ إزاز እግዚአብሔር أب قدميخاخ مت نعخاخ خبر لومي أفتي موتا دسانا له نجر قويتا لومي جن حيل رخيب خوات حيلو خم علتاتو خوخون له وእግዚአብሔር بقويتا بيسوس سمت اللي الله እግዚአብሔር أملاخ أفتت ألمات برهان يبره زبالك قويتا لومي بزح نجر ناتجز السب كم فقد رؤسه أبز خدلو الزمن እግዚአብሔር مرح خم زي بقولو سئلو نبتفقات أبز خب كبلو زلو الزمن እግዚአብሔር أملاخي لومي جن زدم تخازق سمع أبز ناي مودة زمن أملاخ نمدر زاروا زلو دمت مسمع ككالو بقويتا بيسوسم فترتك كله እግዚአብሔር يعينتو قد كفتلو كابت زغارو دو نجر እግዚአብሔር ናይ ሃይማኖት ተጽዕኖ ናይ ፖለቲካ ተጽዕኖ ናይ ሕብረተሰብ ተጽዕኖ እግዚአብሔር ነፃ ወጥ በጎይታ በኢየሱስ ስም ጽልያለሁ እግዚአብሔር አምላኸይ ንዓኻ ከቀድመካሞ ነገሩ ክጽብቀሉ ንዓኻ ቀዳማይ ከገብረካሞ እግዚአብሔር አቦ ኩሉ ነገሩ ክልወጥ ክሕደስ እግዚአብሔር ክፍታሕ ክፍወስ እግዚአብሔር አምላኸይ ሰላም ክረክብ በጎይታ በኢየሱስ ስም ጽልያለሁ ሰብ قدم نسو እግዚአብሔር أبوي بجزاء رؤسو سلام كير خبر حبرة سب سلام يبولون እግዚአብሔር قربت كل خبابي وسلام يبولون هاجر كل سلام يبلان እግዚአብሔር أملاخي بحق كم تقال كون قبل الناس تصنحه እግዚአብሔር أملاخي بزي مئزاز مرقم كسع سالساي ربعي ولدو مقطعتي يخيدي قويتا لو مقن محرت كتقبر እግዚአብሔር أبو بقويتا بيسوس سم لو مخطمت نهزبخا قويتا بشم يسوس تصلي اللهم قويتا نتهم اميننا فليتنا نبلا بيت እግዚአብሔር زلنا قدسان دما እግዚአብሔር اقلقل تخا እግዚአብሔር ابو بقويتا بيسوس كريستوس شم እግዚአብሔር املاخ بتخكل ممرح ككالنا እግዚአብሔር هيوتنا خزارب እግዚአብሔር قالنا طرح زي كونه وقويتا كله انت زمرنا انت سبخنا انت تسألنا እግዚአብሔር كله خم فقاد كخونلنا كم حسب كخونلنا وእግዚአብሔር أملاخ بقويتا بيسوس سم أبيت እግዚአብሔር كم تخبر أقحى نبعل بيتو زتأكب እግዚአብሔር أملاخ أقل أملاخ بقول اللوه دنقاتي روح حقافي خون እግዚአብሔር أبو بيسوس كريستوس نتصلي علونا أبزنا يمود أتا زمن እግዚአብሔር مست منقستنا يتسألمات እግዚአብሔር أبوي النات قالات أفنا عاطفة خنكيد እግዚአብሔር أملاخي حالفنا مركوخن بزبز قويتا خترد أنا بيسوس متصلي علوه تلقهم زفتسمو قويهم زفتسمو ونعات أقلقلتي نقحات أقلقلت خد قبرنا هاليلويا إذا أبتسألمات زلو برهان እግዚአብሔር تصورنا خخون بيسوس كريستوس شم እግዚአብሔር أملاخي زقوتنا زبالة جيزينا زبالة هيوسنا زحز زبالة كل سنسلة باتيخكا እግዚአብሔር أملاخي هزب خالومي بحوت كوت بمنكح እግዚአብሔር بزمتقه نتزنبر الناس سنة እግዚአብሔር النابزحنا خنكيد وأملاخ نمتساتك بخمز من قد خنت سوابي እግዚአብሔር أبو هاليلويا እግዚአብሔር بحدنت مسرح كونلنا حد حسب بمخان حقوس كامملا كونلنا بشم يسوس نتصلي علونا هاليلويا እግዚአብሔር أبوي إذن ما سلسم كايلكا سلتقبرو تمسجن እግዚአብሔር أب جزيون بزي جزيون نقال كان سبقنا نتني حق وانجل እግዚአብሔር أملاخي أبتمعرافو أبتصحنا قويانا ودينا እግዚአብሔር أبوي أمونات حيث خوينا حدر تقبلنا حدر النبتصح እግዚአብሔር سب حدر النفرخ نكون እግዚአብሔር بقويتا بيسوس سمتصلي الله እግዚአብሔር أبو تمسكن إذا دما እግዚአብሔር أملاخ سلسم كايلكا سلتقبرو نسمكا أما أكل هزبتات سلتخبرو قويتا تمسكن هاليلويا سلسهلخا ختبل
ስለቲ ዘይውዳእ ምሕረትካ ክትብል እግዚኣብሔር ኣምላኸ ኣብ ምድሪ ዘደንቕ ሳህልኻ ስለትገብር ድማ ነመስግነካ ኣለና ናህና ድኻም ስለዘይዓግተካ ናትና እግዚኣብሔር ኣምላኸ ከምቲ ዝግብኣና ዘይምዃን ጎይታዬ ንስራሕካ ስለዘይዓግቶ እግዚኣብሔር በቲ ዝደለኻዮ እስኹም እኳ ስቕ ተበልኩም ስነዞም ኣእማን እዚኦም ኣተስኤ ክዛረብ እየ ዝበልካ ጎይታ ኢኻ ሎሚ እግዚኣብሔር ኣምላኸይ ብሓቂ ኢድ ሰብ ንዓኻ ኣየገልግለካን እዩ እግዚኣብሔር ኣቦ ብዝደለኻዮ ተጠቂምካ ህዝብኻ ከተድሕን ትኽእል ኢኻ ምድርና ዘርእና ዓሌትና ከተድሕን ትኽእል ኢኻ ሰላም ካብ ወንጌል ዝርከብ እምቦ እግዚኣብሔር ኣቦ ናይ ወንጌል ሓይሊ እናሰልጠነ ክኸይድ እናሕስፋሕፋሕ ክኸይድ እግዚኣብሔር ኣቦ ብሽም ኢየሱስ ነጽልይ ኣለና ስለ ህዝብና ምድርና ዓሌትና ኣቦ ንዝክሮ ኣለና እግዚኣብሔር ኣምላኸ ተኻፋሊ ዘለኣለም ህይወት ክኸውን ይዕንቱ ተኸፊቱ ክርኤካ እግዚኣብሔር ኣምላኸ ንህዝብና ዘይውዳእ ሰላም ዕረፍቲ ክኾነሉ ብሽም ኢየሱስ ነጽልይ ኣለና ወእግዚኣብሔር ኣምላኸ መፍትሕ ኩሉ ኣብ ኢድካ ዝሓዝካ እግዚኣብሔር ሎሚ እውን ናይ ምድርና ጉዳይ ኣባኻ እሞ በኢየሱስ ክርስቶስ ሽም እግዚኣብሔር ኣቦ ኢድካ ክትልእኽ ንህያው ዘበለ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ብጽቡቕ ነገር ከተጽግብ ኣብ ምድሩ ዓሪፉ ንዓኻ እናመስገነ ዝኸደሉ ባይታ ክትገብር ጎይታዬ ነገራት እግዚኣብሔር ክትለዋውጦ ኣዋጃት ኩሉ ክትገላብጥ እግዚአብሔር አምላኸይ ልብ ሰብ ካብ ፍርሃት ልብ ሰብ እግዚአብሔር አቦዬ ካብ ምድንዳን ወጪ እግዚአብሔር አምላኽ ንዓኻ ክጥምት ካባኻ ረድኤት ክቕበል እግዚአብሔር ዝኽኾነሉ ህዝብና ቅድሚኻ ነቕርቦ ኣለና ኣቦታትና ኣዴታትና ረአ ጎይታዬ እግዚአብሔር አምላኽ ዝለመድዎ ኩሉ ሓዲጎም እግዚአብሔር ብሓድሽ መንገዲ ምሳኻ ምጓዓዝ ክኾነሎም ብርሃንካ ክበርሃሎም ብሽም ኢየሱስ ነጽልይ ኣለና ጣዖታቶም ይደንከል እግዚአብሔር ንዘመናት ህይወቶም ዝሓዘ ናብሮኦም ዝሓዘ እግዚአብሔር ዘመኖም ዝሓዘ ዕድሜኦም ዝሓዘ እግዚአብሔር ካብ ዘርኢ ካብ ዓሌት ካብ ኩሉ እናተወራረሰ እግዚአብሔር ንህዝብና ዓጥዒቱ ዝሓዘ ነገር ኩሉ ምልቃቅ ክኾነሉ እግዚአብሔር በኢየሱስ ምፍታሕ ክኾነሉ ንጽልይ ኣለና እግዚአብሔር አቦዬ ስለትገብሮ ተመስገን عرفت هزبنا بإيدك سلزخون እግዚአብሔር ነገራት እግዚአብሔር ቃልካ ሓንቲ ቃል ተዛሪብ ካን ነገሮም ስለተፈትሖ እግዚአብሔር በህዝብና ስለተعرፈና አነ መስክነካ ኣለና ስለና ክትብል ንኹላ ምድር በሰላም ክበባ ነዛዘለና ምድሩን በሰላም ትመላ ሃሌሉያ ስለተሰማዕካና ኩሉ ክብር ስኻው ሰዶ በጎይታ በኢየሱስ ክርስቶስ አሜን አሜን ሰላም አምላክ ምስኩላትኩም ይሁን ويتاي باركم ولدي مرقم حديقنا سلدقنا نبصلت نملس حوارا باولوس ابتي اموداتا زمن كفو زمن كم زمت ساعتن كيرنا له سلازي نتا امونغونان امونغو دقنان تفطير زلو ناي عدمه غاق نخن ردوم كيكالنا اذاننا ندقل بنان كفنا نخنسمعهم انتي سلغزا رسنا مخل نصلي بسنك اب كل كرنعات هيوت زغاطمو مصقطي وطري فرهي مشقرا كاب زيدليو حدغنيا وسانيتات تدحينم قرعون طعين رحق زعلمه هيوت نخمرحو نصليلهم كابتي ابلع من اسيات تفنيو زلو منفس ناي رخصت عبدانن قبره سدماونتن كالن نخعقبو نتحقنيا مقد املاح كيرخبو بعرفتي نخملالسو نتي ابز عالم زيا زغزء زلو كفو منفس بنصورا لليوم كامرببو حرا خوينم نتصبق بمدلاي هيوتهم اب تحت منفس قدسن قال املاخن نخغزو نصليلهم كاب تعبيتن تمكحتن ريحقهم نغزا رسوم تحت بمبال نغص عبيتي كفرون كخورون نصليلهم دغاغيمنا نصليلهم